شلونكم؟ شلون الصحة؟ واليوم طبعا من الاستعراض جيتكم تصوير فيديو جديد لعيونكم. انا ما طب بس هاي لعيونكم طبيت. شوفوا لعيونكم جبتها وجيت هاي الاستعراض. هذا فيديو جديد ان شاء الله لعيونكم. يا ايش بنت باي فوق؟ الاستعداد وقف من تمرين. ما سويت بث مباشر لان نت ماكو يقطع، كل ما اسوي بث مباشر يقطع. فهالمره سويت لكم فيديو لعيونكم ان شاء الله يعجبكم، وانا اشكركم على المشاركات حبايب، وان شاء الله نوصل عباله فوق ال 200,000. هسه 3000 ما شاء الله راح يوصلون. اشكركم جميعا. يلا في مال لحظة.